السلام عليكم ورحمة الله. نيجي لآخر درس معانا ال probability، يعني الاحتمالية. chance of occurrence of an event، يعني احتمال ان حدث معين يحصل. بمعنى ايه؟ لو انا بقول مثلا هو انا هطلع رحلة المدرسة، ممكن ممكن لا. طيب انا هسافر، ممكن ممكن لا. طيب لو جيت قلت هي الشمس هتطلع الصبح، اكيد في يوم الشمس ما طلعتش فيه ما ينفعش. طب ينفع اقول ان الشمس هتطلع من مكان تاني غير المكان اللي بتطلع منه؟ لا، مستحيل، ما ينفعش. طب ينفع اقول ان الفيل ممكن يطير؟ لا، مستحيل. معنى كده ان في احتمالات للاحداث اللي بتحصل حوالينا. بمعنى ايه؟ ممكن حاجة فعليا لازم هتحصل، certain event لازم هيحصل. زي المثال اللي مديهولك اهو، في باج كل البولز اللي جوه لونها ريد، فاكيد لو دخلت ايدك اخدت واحده لازم هتكون ريد، مفيش احتمال تاني. يبقى ده اسمه certain event، احتمال اكيد، او سوري حدث اكيد. طب هنا لو قلت لك خد كوره، غمض عينك وخد كوره، هتقول لي ممكن تبقى بلو، ممكن تبقى ريد، ممكن تبقى يلو. يبقى ده احتمال انه يحصل. لو قلت لك في احتمال ان انت تطلع يلو بول، هتقول يس. يبقى ده في ايفنت ممكن يحصل، يبقى ده اسمه possible event، احتمال ان هو يحصل. لو جيت قلت لك بقى في الباك دي خد ريد بول، كوره لونها احمر، هينفع؟ استحيل. لو اخدت كل البولز اللي في الباك دي مفيش ريد اصلا، يبقى ده اسمه impossible event. اسمه ايه؟ impossible event، حدث استحالة يحصل. تمام؟ طيب كنا بنعبر عنهم بقى بالارقام ازاي؟ بيقولك هنا the probability، احتمالية of the impossible event، ان الحدث ده، الحدث المستحيل، الحدث انه مستحيل او استحالة يحصل، بزيرو، يعني مش هيحصل. ادام كلمة the probability ظهرت يبقى الارقام هتظهر. ادام كلمة the probability ظهرت يبقى الارقام هتظهر. الامبوسيبل event بزيرو. the probability of certain event 1، يبقى الامبوسيبل زيرو، certain 1. طيب اللي ممكن بقى ما بين البنين، بين ده وبين ده، يبقى بين between 0 and 1. اللي between 0 and 1 fraction، اللي between 0 and 1 لازم هيكون fraction. اي fraction؟ لا، لازم يكون proper fraction. proper fraction عشان لازم يكون greater than 1 and smaller greater than 0 and smaller than 1. يبقى لازم يكون greater than 0 أكبر من 0 and smaller than 1 وأصغر من ال 1. فلازم يكون proper fraction، يعني numerator أقل من denominator، يبقى النيوميريتور أقل من denominator. or decimal، احنا خدنا طبعا ازاي بنحول من fraction لديسيمال. يبقى ال possible event يعني اللي ممكن يحصل بين البنين هيبقى between 0 and 1، يعني proper fraction or decimal. طيب قالك بيحسبها ازاي؟ بيقولك probability of an event، اسم الايفنت ايه؟ اهي probability اختصارها بحرف ال B، وبين قوسين بيحط الحاجة المطلوبة. يعني لو بسأل مثلا على ريد بول يبقى probability وبين قوسين ريد بول، وهكذا. يبقى ال probability of an event، اسم الايفنت A، هيبقى number of ways event A can occur، يعني ممكن يحصل كم مرة، over A، كل الحالات اللي ممكن تكون عندي، كل الاحتمالات اللي ممكن تكون عندي. طيب ناخد example على طول عشان نفهمها. السبانر اللي قدامي ده عندي كم color؟ 4 colors، yellow، blue، red and green. يبقى التوتال بتاع الاحتمالات اللي عندي كلها 4. 1 2 3 4 اهو. A spinner has 4 equal sectors colored yellow, blue, green and red. يبقى كل الاحتمالات اللي موجودة عندي 4. يبقى التوتال عندي هنا ايه؟ 4. طيب لو احنا لفينا السبينر ده، احتمال ان الارو او السهم ده يجي عند اليلو كم مرة؟
هو اليلو واحد بس، يبقى 1 من ضمن كام احتمال؟ 4. 1 من ضمن 4، يبقى احتمال ان اليلو هو اللي يظهر معايا 1 over 4 اهو. تاني بيقول لك الاوتكمز، يعني كل الاحتمالات بتاعتك البوسيبل outcomes of the experiment are، الاحتمالات كلها ممكن يطلع يلو، ممكن يطلع بلو، ممكن يطلع جرين، ممكن يطلع ريد، يعني 4. طب اليلو كام واحد منهم؟ 1 من ضمن 4 outcomes، 1 من ضمن 4 outcomes، يبقى 1 over 4. ادي معنى القانون اللي فوق ده. يبقى بشوف عدد الحاجة اللي هو طالبها over the total of all outcomes، من كل الحاجات اللي موجودة عندي. طب لو قلت لك البلو برضو 1 over 4، طب الريد برضو 1 over 4، طب الجرين 1 over 4. وادي الاكزامبل بتاعك ايه كامل اهو. طيب ناخد اكزامبل تاني. دي اسمها داي، الزهرة بتاعت الايه اللعب بتاعنا. A single 6 sides die is rolled، يعني الداي اللي هي 6 أوجه عليها الأرقام from 1 to 6، 1 2 3 4 5 6. حذفتها مرة. أنا عندي التوتال outcomes، كل الاحتمالات اللي موجودة كام؟ 6، لأنهم 6 faces، 1 2 3 4 5 6، يبقى 6 faces. أي بقى حاجة يطلبها مني أشوفها كام واحدة تبقى over 6، تبقى over 6. يقولك مثلا أول واحدة اهي what is the probability of each outcome، كل واحدة من الاحتمالات اللي عنده اللي هي 1 or 2 or 3، كل واحدة من دول تظهر كم مرة؟ 1 over 6 اهو. probability of 1 ان رقم واحد لو انت حذفت الداي او الزهرة دي ان ال1 يظهر مرة واحدة من ضمن الست احتمالات اللي موجودين. طب ان probability of number 2 1 over 6، probability of number 3 1 over 6، وهكذا لحد 6. طيب طلب حاجة تانية، بيقولك probability of rolling an even number، يعني لو انت حذفت يجيلك even number ممكن كم مرة؟ ممكن يجي 2، ممكن يجي 4، وممكن يجي 6. يبقى الاحتمال عندك 3 times من ضمن 6 outcomes، 3 مرات من ضمن الست حالات اللي موجودين اللي موجودين عندي. يبقى اهي 3 عشان 2 وال4 وال6 over 6 outcomes اللي موجودين عندي، 6 اوجه اللي موجودين عندي. لازم نعمل simplify، هتبقى 1 over 2. برضو اخر حاجة probability of odd numbers، عندي 1 عندي 3 عندي 5، يبقى 3 over 6 برضو simplify تبقى half. في ملحوظة مهمة جدا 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 منساهاش الملحوظة دي. بيقولك the sum of probabilities of all possible events equals 1. يعني ايه؟ يعني لما اجي اي event او اي حدث عندي كل الاحتمالات اللي ممكن تحصل لها fractions، لو انا جمعت كل الفراكشنز دي يديني 1. طب ازاي؟ لو انا اخدت ده كمثال اهو، الداي او الزهرة بتاعتي هما 6 احتمالات، انه يطلع 1 او 2 او 3 او 4 او 5 او 6. كل واحد من دول البروبابيلتي بتاعته بكام؟ 1 over 6. لو جمعت الستة دول لازم يديني 1. طب نجمعهم كده، الدينومينيتور زي ما هو 6، نجمع بقى نيوميريتور 1 plus 1 2 3 4 5 6، يبقى 6 over 6 equals 1. طيب الإكزامبل الأولاني عندي 4 ألوان، كل لون منهم البروبابيلتي بتاعته كورتر. طب نجمعهم مع بعض كده اهو، لو أخدنا الأربعة دول عملنا لهم بلس مع بعض، الدينومينيتور برضو ثابت 4، نجمع بقى 1 plus 1 2 plus 1 3 plus 1 4، يبقى 4 over 4 equals 1. تمام؟ وهنحل برضو عليها بعد شوية. نشوف بقى الأمثلة بتاعتنا. قبل ما نشوف الأمثلة طبعا الشكل ده منساهوش، اسمه داي،
اسمه ايه؟ die. والنمبرز اللي بتبقى عليه from 1 to 6. from 1 to 6. طب دي ايه؟ بالنسبة لي coin، يعني عملة فضة. اسمها ايه؟ coin. لها وشين بس، اللي احنا بنسميهم بالعربي الملك والكتابة، اللي بنسميهم ملك وكتابة. عندك في الانجليش هيبقى head and tail. يبقى ما عنديش غير احتمالين. لما بنيجي مثلا نلعب بقولك ايه؟ هلعبك بالايه؟ بالكوين كده. بنقولك هتلعب ملك ولا كتاب، بتقوم حادف الكوين ومنزلها. عندك احتمالات لأي حاجة تانية غير head أو tail؟ ما عنديش. يبقى هنا لما أقولك البروبابيلتي بتاعت الهيد هتبقى 1 من ضمن حالتين بس، تبقى 1 over 2. طب والتيل 1 over 2، يبقى half and half 1. يبقى نفس الايه؟ المسألة اللي قلناها قبل كده. نشوف بقى الاكسرسايز مع بعض. أول اكسرسايز بيقولك choose certain, possible, impossible to describe each of the following events. شوف الحاجة اللي هيقولك عليها دي محتم أكيد ولا احتمال ولا مستحيلة. getting a number greater than 6، إنك تحصل على رقم أكبر من 6. when a die is thrown once، لما تحذف die. ينفع تاخد رقم أكبر من 6؟ أكيد impossible. ليه؟ لأن هي أصلا الأرقام from 1 to 6، لأن الأرقام أصلا from 1 to 6، يبقى دي impossible. طيب picking a red marble from a box which contains 7 purple marbles، إنك تطلع ماربل لونها أحمر من بوكس جواه 7 ماربلز بس كلهم purple. هتطلعهم إيه؟ أكيد لازم هيطلع purple. يبقى ينفع أطلع أحمر؟ لأ. يبقى برضو إيه؟ يبقى برضو impossible. أهي. طيب تالت واحدة picking a green card from a set which contains 12 green cards. معاك مجموعة 12 كارد كلهم جرين. احتمال ان انت تطلع او تسحب جرين كارد اكيد certain لان مفيش غير جرين اصلا، يبقى اكيد certain. طيب نعمل دي كمان getting a number from 1 to 6 when a die is thrown once. يطلع لك رقم from 1 to 6 اكيد احتمال طبعا، يبقى possible. طيب exercise 2 يقولك the probability of an impossible event is. ادام كلمة the probability ظهرت يبقى لازم هكتب رقم. ادام probability ظهرت يبقى لازم هكتب رقم. البروبابيلتي بتاعت impossible 0. البروبابيلتي بتاعت certain event اكيد هيحصل 1. sum of probabilities مجموع كل الاحتمالات اللي ممكن ايه تحصل لايفنت، السم بتاعهم مجموعهم 1. probability of appearance of head when tossing a coin once. احتمال probability يبقى رقم هيتكتب اهو probability of appearance ظهور head لكوين. احنا قلنا الكوين احتمالاتها ايه اهي، الكوين احتمالاتها ايه؟ يا head يا tail، ما عنديش غيرهم، يا head يا tail. يبقى ان head يظهر البروبابيلتي بتاعته ايه؟ 1 من ضمن 2 outcomes، يبقى الناتج بتاعي هيبقى 1 over 2. probability of getting the number 5 on the upper face when rolling a dice once. dice هي die، فكرة كلمة dice هي die. احتمال ان يطلع لك number 5، احتمال 1 من ضمن كام outcome؟ الاحتمالات كلها كام؟ 6، يبقى 1 over 6. if the probability of a student's failure is 0.2، احنا قلنا possibility او الحاجة possible ممكن تكون fraction proper fraction او decimal، هنا decimal ايه. then the probability of his success، ايه ده؟ وانا اجيبها منين دي؟ يقولك تاني احتمال ان ولد يسقط 0.2، يبقى احتمال انه ينجح
هو في احتمال تاني غير انه يا يسقط يا ينجح؟ لا، ما هي دي النتيجة، يا ساقط يا ناجح، صح كده؟ يبقى دي كل الاوتكمز بتاعتي، كل المخرجات او كل الاحتمالات يا ساقط يا ناجح. يبقى اكيد مجموعهم ايكوالز كام؟ 1. برافو عليكم، يبقى اكيد مجموعهم 1. طب يبقى انا عايزه اجيب، انا عندي واحد منهم، يبقى التاني اجيبه ازاي؟ 1 ماينس اللي موجود عندي. 1 ماينس 0.2. كنت بعملها ازاي؟ اخلي ال1 ده اخليه ديسيمال، برافو. يبقى اخليه كده 1 0 سوري بوينت وادي 0، هي ماينس 0.2 عشان اعرف اشتغل. 0 ماينس 2 can't be، هاخد من دي 1 بقت دي 0 ودي بقت 10. 10 ماينس 2 8 والبوينت مكانها ثابت والزيرو، يبقى الناتج بتاعي 0.8. نكمل. نشوف دي. In an experiment of tossing a single die، هلعب بالزهرة دي بالداي دي. Once observing the number of top face، شوف الرقم اللي هيطلع. بيقولك the probability of getting the number 5، إن number 5 يظهر. هي مرة واحدة من ضمن كم مرة؟ أو من ضمن كم فيس؟ من ضمن 6 faces، يبقى 1/6. طب ال probability of getting an even number، يطلع لي حاجة even. هما ال even اللي هما هيبقى 2 و4 و6، دول اللي موجودين في الداي، يبقى 3 أرقام من ضمن 6. أعمل simplify تبقى 1/2. probability of getting odd number زيها بالظبط، 1 و 3 و 5، يبقى 3 أرقام من ضمن 6 numbers، يبقى simplify تبقى 1/2. probability of getting the number greater than 6، أكبر من 6. هو في أكبر من 6 على الداي؟ no، يبقى 0. طيب the probability of getting number less than or equal to 6، أقل من أو قد 6. فكروا كده. equal 6 يبقى عندي 6 وأقل منه 5 و4 و3 و2 و1، يبقى كل الاحتمالات اللي ممكن تطلع الداي كلها تنطبق عليها الشرط ده، يبقى أكيد كل ده ممكن يحصل، يبقى 1. The probability of getting a prime number، نفتكر بقى البرايم. ايه هو البرايم نمبر؟ ايوه اللي له 2 factors، يعني 1 and itself، يعني ما بينفعش يطلع لي الرقم ده غير بضرب رقمين بس، 1 و itself. يبقى عندي 2 و 3 وايه كمان و 5 و 7 و 11 و 13. تمام. طيب انا بتكلم على الداي، الارقام المتاحه عندي من 1 ل 6، 1 2 3 4 5 6. فين بقى البرايم نمبرز من دول؟ 2 3 5 2 3 5، يبقى كم نمبر؟ 3، يبقى 3 من ضمن 6 outcomes او التوتال بتاع الايه الاحتمالات اللي عندي. برضه simplify يطلع لي half. طيب probability of getting a prime even number، برايم و even. كان البرايم عندي مين؟ البرايم كانوا مين؟ 2 و 3 وال 5. مين في دول even؟ 2 بس، يبقى كام حاجة؟ just 1، يبقى 1/6. probability of getting a number divisible by 5، يقبل الاسم على 5. الأرقام اللي هي divisible by 5 تقبل الاسم على 5 اللي بدايتها 0 or 5، اليونت بتاعها 0 or 5. طب أنا عندي على الداي حاجة بدايتها 5، هي ال 5، يبقى برضو 1/6. طيب the probability of getting a number divisible by 3، يقبل الاسم على 3. مين أكيد 3. مين كمان؟
4 لأ، 5 لأ، 6. يبقى 3 and 6. يبقى كام digit؟ 2 من ضمن 6 numbers. يبقى لو عملت simplify تبقى 1 over 3. طيب exercise 9 برضو عندي spinner اهو، بس في كام تقسيمة؟ 20 sectors. يبقى التقسيمات دي كلها 20. يبقى ده كده التوتال بتاعي 20. عندي بقى الأرقام اللي موجودة 1 و 2 5 و 10. 1 و 2 و 5 و 10 دي الأرقام اللي موجودة عندي 1 و 2 و 5 و 10. هو سهلك خالص اهو. If the spinner is spun، لفيت السبينر ده، the probability that the arrow will stop at the sector that is. بيقولك عايز البروبابيلتي بتاعت أول حاجة السيكتور الماركت with 1، يعني الجزء ده اللي هو عليه نمبر 1، اللي عليه نمبر 1. أولا التوتال جاهز عندي كام؟ 20. أشوف بقى كام واحدة فيها نمبر 1. نعلم كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى 12. هسيبها كده وامشي؟ لا، لازم اعمل ايه؟ simplify. اعمل فوق divide كام؟ اعمل divide 4 و divide 4. 12 divide 4 تبقى ب 3 و 20 divide 4 تبقى ب 5. كده انا وصلت للsimplest 4. طيب the probability of getting marked with 2، عايزة بتاعت ال 2 برضه تبقى بنفس الطريقة. ادي 1 2 3 4 5. يبقى 5 من ضمن كلهم 20. اعمل simplify divided by 5 هتبقى 1 over 4. اللي بعدها 10 زيها. طيب marked with 4، هو في 4 اصلا؟ يبقى اكيد 0، اصلا مفيش 4. طيب marked with a number، ان يطلع لي رقم، محددش انهي رقم بس هيطلع لي رقم. هو في حاجه مكتوبه على السبينر غير الارقام؟ لا، يبقى اي حاجه هقف عليها اكيد نمبر، يبقى 1. طيب نكمل. exercise 11 card from the opposite bag is chosen at random. يعني شنطة اهي جواها cards. نركز كده في الأرقام 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى from 1 to 9. الكاردز عندي from 1 to 9. بيقول لك calculate the probability of picking a number less than 8. less than 8 أقل من 8. أقل من 8 يبقى 7 6 5 4 3 2 1. لو عدينا دول هنلاقيهم هنلاقيهم 7. ممتاز. يبقى البروبابيلتي بتاعتي هيبقى 7 من ضمن كام كلهم؟ من 1 ل 9 يبقى 9 cards. طيب calculate the probability of picking a number more than 5. more than 5 يبقى 6 7 8 9. 6 7 8 9 كم واحد؟ 4. يبقى 4 over 9. probability of picking a number between 2 and 7. ما بين 2 و 7. between يعني بين 2 and 7. نعد 3 4 5 6 كم واحد؟ 4. يبقى 4 over 9. ناخد example كمان. A jar contains 6 green marbles. 6 green اهي و 11 black and 8 pink marbles. دي الأعداد بالألوان. marbles drawn at random. خلاص سحبنا marble منهم. calculate the probability of getting a non-pink. non-pink مش pink يبقى أكيد يا black يا green. مش pink يبقى يا black يا green. يبقى أخد الاتنين دول مع بعض. 11 plus 6 هتبقى 17. ممتاز. 17 ايه بقى over كام بقى؟ 17 over لازم احسب التوتال كلهم.
6 و 11 17 مع 8 يبقى 25. طب انا هكتب كده وامشي؟ يعني انا اكتب له الفراكشن ده وامشي؟ لا، لازم اعمل ايه؟ اهي لازم اقول له probability of، هو طالب the probability of getting a non-pink، يبقى جوه اقول له non زي ما كاتب بالظبط pink، واقفل القوس وايكوالز، وبعد كده الفراكشن يتكتب. يبقى سيادتك لما تيجي تحط الاجابه بتاعتك كامله تتحط كده probability of non-pink، probability بتاعت non-pink يبقى 17/25. هنا مثلا حاطط لك بيقول لك a box contains 4 blue poles و 2 red و 3 green. هو حاطط لك الارقام وكان ممكن اعدهم من هنا على طول من غير ما افكر اجيب التوتال. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. انا عديت، كان ممكن اعمل حاجه تانية، اعمل بلس لدول 4 بلس 2 6 6 بلس 3 9، يبقى التوتال عندي 9. بيقول لك بقى probability of drawing a blue pole، انك تسحب واحده بلو. فعلا في البلو هنا 4 1 2 3 4 يبقى 4 over total 9. ممتاز. probability of drawing a red pole الاحمر كم واحده؟ 2. ممتاز، يبقى 2 over 9. probability of drawing a green pole الجرين كم واحده؟ 3. تمام، 3 over 9. هسيبها كده؟ لا، لازم simplify. divided 3 و divided 3 تبقى 1 over 3. number letter D probability of drawing a non-blue. non-blue اللي مش blue يبقى الريد والجرين، اللي مش blue يبقى red وجرين. الريد وجرين كام؟ 2 3 يبقى ها 5. تمام، 5 over 9. بس ايه ده كاتب لي 1 minus 1 minus. هو عايز اللي مش بلو، يبقى انا اشيل البلو اهو، كلهم هشيل منهم البلو، هو مش عايز دول. البلو 4 over 9. طيب اعمل بقى 1 minus 4 over 9. دي بنعملها ازاي؟ ال1 لازم يتحول لفراكشن، ال1 لازم يتحول لفراكشن. اي فراكشن وينفع 2 over 2 3 over 3 4 over 4 5 over 5 6 over 6 براحتي؟ لا مش براحتي، لازم اختار حاجة denominator 9 عشان اعرف اعمل الماينس، يبقى 9 over 9 minus 4 over 9 equals، طبعا الدينومينيتور ثابت فوق 9 minus 4 تبقى 5. واحدة كمان زيها probability of drawing a non-red. عايز ال non-red يبقى شيل الريد، عايز ال non-red يبقى شيل الريد، يبقى 1 minus الريد بكام؟ 2 صح over 9. ممتاز، يبقى زي التانية بالظبط 9 over 9 minus 2 over 9 equals، ادي 9 تحت و 9 minus 2 تبقى 7 7 over 9. طيب دي ممكن نقولها برضو بسرعة. The following coins are put in a bag. كل العملات دي اتحطت في شنطة. دي كده 5 قروش 5 piasters، دي 5 piasters، دي 10 piasters 10 piasters. الحاجات دي انتوا ما شفتوهاش. 20 piasters، دي 25 piasters 25 piasters 25 piasters 50 piasters 50 piasters. دي 1 pound أو 100 piasters، دي 1 pound أو 100 piasters. تمام؟ فبيقول لك if we pick one coin، دول اللي محطوطين. if we pick one coin calculate the probability of picking 5 piasters. أهي دي ها كم واحدة فيهم 5؟ هي واحدة من ضمن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 كلهم 10 coins، لكن ال 5 piasters واحدة بس من ضمن ال 10 coins. طب 10 piasters 10 قروش 2 2
يبقى 2 over 10. اسيبها كده؟ لا، simplify تبقى 1 over 5. تمام. طيب الباقيين زيهم. طب دي 2 pounds، هو في عندك كوين عليها 2 pounds؟ مفيش، يبقى 0. طب 5 pounds، في كوين عندك فيها 5 pounds؟ no، تبقى برضو 0. اوكي. طيب نكمل بقى آخر سؤال. The probability of the impossible event. الimpossible 0. Probability of certain أكيد 1. Probability of certain event و probability of possible event إيه؟ certain 1 وال possible بفراكشن. مين الكبير؟ أكيد ال1، يبقى greater هي دي. The probability of a possible event احتمال ممكن يحصل maybe ممكن تكون 1 1.5 0 or third. هو ال possible نفتكر كده كان يا إما proper fraction أو decimal. proper fraction أو decimal. ده فيه decimal بس فيه whole number ما ينفعش، لكن ده proper fraction يبقى هو ده. when you flip a coin once، عملنا الكوين ضربناها كده عشان تلف مرة واحدة. the probability of getting a tail، احنا قلنا ايه؟ يا head يا tail، واحدة من اتنين، يبقى احتمال ان تيجي tail 1 من ضمن كام احتمال؟ 2، يبقى 1 over 2 يبقى half. when you threw a dice once، حذفنا الداي او الزهرة بتاعتي. the probability of getting the number 3، هو 3 عليها كم مرة؟ مرة واحدة، يبقى 1 over 6. بعد كده when you draw a card from 8 cards numbered from 1 to 8، ما يكون عندك هتسحب كارت من 8 كروت numbered مترقمين من 1 ل 8. the probability of getting the number 4، انك يطلع لك number 4 رقم 1 من ضمن 8 cards، يبقى 1 over 8. كده خلصنا الليسون بتاعنا، راجعوه كويس قوي. لو في حاجة هنتناقش على اللايف ان شاء الله. See you next time. Bye.